السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللي اول مرة يشوفنا اخوكم محمد، ودي قناتي قناة كريس كيك. اللي اول مرة يشوفنا او يتابعنا يشرفنا باشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل كل جديد. النهاردة بقى ان شاء الله بنقول ايه؟ وداعا لفشل السبونش مننا يا جماعة. انا عامل فيديو مخصوص جدا لحبايبي وعملائي اللي بيقولوا ان السبونش بيهبط منهم وبيطلع مش مظبوط منهم وبيعجن من النص. النهارده انا عامل لكم كل حاجه وكل خطوه وكل كلمه بتخلي الاسبونش ينجح منك انا عاملها. تمام كده يا جماعه؟ ما شاء الله. بصوا هتطلعي كيك سبونش هش ابيض. بصوا عامل ازاي طبقاته، ما شاء الله لا قوه الا بالله. بس اهم حاجه نمشي على الخطوات بالظبط. ومعلش اعذروني انا الفيديو يا جماعه مطوله وما جريتش فيه حاجه خالص، لان انا عايز كل حته في الفيديو تستفيدي منها. طبعا اللي بيحبش الحاجه اللي هي الفيديوهات اللي هي الطويله او حاجه زي او بيزهق، معلش انا اسف جدا ان هو فعلا الفيديو انا ما جريتوش، بس عشان مصلحه الناس اللي هي بتقول ان الاسبونش يبوظ منهم. فانا النهارده ان شاء الله عاملين شغل جامد جدا في الاسبونش ده، وموريك ازاي تفرشي فيه الورق الزبده وازاي تقطعيه وازاي تعملي كل حاجه فيه. بس قبل اي حاجه يا ريت ادعموني بقى بلايك كبير ومشاركه للفيديو عشان الكل يستفيد والقناه بتاعتنا تكبر. ويلا بينا نشوف الطريقه، يلا بينا. اول حاجه يا جماعه بنسمي الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. معانا اول حاجه يا جماعه احنا هنمشيها بقى ايه خطوه خطوه، عشان ايه يعني مبقاش حاجه احنا ما قلناهاش ومحدش يقول ان الاسبونش بيبوظ مني تاني. خلاص كده. اول حاجه معانا ايه؟ الحله بتاعتنا او الصينيه ايا كان اللي احنا هنشتغل فيه المتاح عندنا هنشتغل بيه. دي حله يا جماعه في البيت اهي، حله عاديه جدا، حله عاديه جدا. انا جايبها لكم عشان ايه محدش يقول لي ايه ما عنديش ومش عارف اجيب صينيه الاسبونج. مفيش مشكله، عندك صينيه الاسبونج ماشي، عندك حله زي كده ماشي، عندك صينيه ماشي. ولو عندك صينيه واطيه هنعلي ورق الزبده من الجناب، مفيش اي مشكله. تمام كده. واهو اول حاجه اول خطوه هنعملها هنجيب الصينيه بتاعتنا او الحله بتاعتنا، ورق الزبده، ومعانا المقص بتاعنا، وبشغل الفرن على درجه 180. هسيبه يسخن. يعني اول حاجه اشغل الفرن واجيب الادوات بتاعتي. حلو كده. هنقطع ورق الزبده ازاي؟ عشان الناس تقول لي ايه ما بعرفش اقطعه، ما بعرفش اعمله دوريه تحت. اهو يا جماعه بصوا كده، بقيس على اول الصينيه او الحله بتاعتي اهي، واجي هنا اهو تمام في اخرها خالص، واقوم ابدا ايه بالمقص كده وبقطع. خلاص كده انا كده علمت عليها اهو. باخدها بقى بالراحه كده واتنيها، وبقطعها ايه خط مستقيم كده اهو. كده يا جماعه احنا قطعناها ايه مستطيله اهي. تمام. هنيجي بقى هنا ناخد الصينيه الحله بتاعتنا او الصينيه بتاعتنا، وابدا اخد طرفها من اول هنا اهو كده اهو اهو. تمام اهو. واعملها اتنيها ايه مربع كده اهو. هاتني ايه مربع كده على قدها بالظبط. خلاص كده. هاخد المربع ده كده واقسمه نصين. خلاص كده يا جماعه مع مربع عندي اهو. باخده بقى واعمله كده، بتنيه كده اهو بالظبط على بعضه كده اهو اهو. واتني برضك مربع كمان اهو. خلاص كده. واعمل كده اهو. خلاص. واعمل كده. خلاص يا جماعه اهو. وابدا ايه هشيل الزيادات بقى اللي هنا دي اهي. خلاص كده شايفينه عامل ازاي؟ واقوم قالب الايه الحله بتاعتي كده، واجي على نصها واقوم حاطط عامل كده اهو اهو. شايفين النص بتاعها اهو. اعلم هنا كده واعمل كده، وابدا ايه اقطع بقى كده. خلاص كده اهي. هبدا اعملها بقى كده اهو.
واخد كده اهو، بقت ايه دايره مظبوطه عندي اهي بالظبط على قد ايه الحله بتاعتي اهي. شايفين يا جماعه عامله ازاي؟ تمام كده. دي اول حاجه هنعملها. تاني حاجه بقى هنعمل الجوانب. باجي اشوف الحله بتاعتي اهي والصينيه، تمام، واشوف العلو بتاعي اللي انا عايزه اهو. خلاص كده بجني من هنا كده اهو، انا قست اهو عليها اهي عشان عايز علو ايه الحله، عشان لو هيعلى معايا مفيش مشكله، يبقى سهل ان انا اخرجها من الصينيه بتاعتي او الحله بتاعتي اهو كده اهو. واقطع ايه برضو بالمقص كده اهو اهو. اهي يا جماعه كده بقى شريط عندي اهو، باخده بقى واقوم عامله كده اهو اهو. تمام. طبعا في حته صغيره عندي فاضله اهي اهي، شايفينها؟ باخد لها حته على قدها من اللي احنا كنا قاطعينها ايه من الاول اهي كده اهي، واخدها اقطعها، اقيس عليها كده واقطعها كده اهو اهو. بقى احنا كده خلاص ده مش محتاجينه كده. احنا عملنا ايه بالظبط على قدها اهو اهو كده وكده اهو. شايفين يا جماعه كده اهو بكل سهوله. ولو احنا عارفين ان ورق الزبده بتاعنا ضامنينه ان هو فعلا خامته كويسه، ما ندهنش سمنه ولا زبده ولا اي حاجه، زي ما هو كده يا جماعه هنصب فيه. شايفين اهو، ومش هنلزقه باي حاجه، هي الكيك نفسه او العجينه نفسها هتزقه هتقفل الدنيا معانا. خلاص كده ادي اول مرحله. كده يا جماعه بقى المرحله الجايه اهي. تاني مرحله البوله بتاعتنا بننزل بنص كوبايه ميه، 6 بيض ابيض كبير. ابيض كبير يا جماعه، البيض الابيض جميل ما فيهوش زفاره. بننزل عليه بمعلقه خل صغيره، ولو عندك محسن جل مفيش مشكله حط معلقه صغيره مفيش مشكله. ورشه فانيليا، ورشه فانيليا بودره، تمام، وبودره جوز هند اللي احنا بنحطها في اي حاجه عندنا. خلاص كده معايا نص كيلو سبونش اهو. ده سبونش يا جماعه جاهز، سبونش جاهز. بنزل على الايه على الحاجه بتاعتي كده اهو. ده من عندي من المحل يا جماعه السبونش دوت. وابدا الاول اقلب على ايه قبل ما اشغل المضرب. ابدا اقلب كده عشان ايه الدقيق بتاعي ما يطيرش ايه يبهدل لي الدنيا. ملحوظه يا جماعه، بشغل المضرب الاول على السرعه البطيئه، اول حاجه على السرعه البطيئه الم بس الحاجه بتاعتي، وبعد هشغل بقى ايه على السرعه العاليه. ملحوظه يا جماعه، انا لسه بادئ اضرب اهو ما عملتش حاجه، تمام. اول ما بقى خلاص لميت العجين في بعضه كده اهو، باخد بقى اسباتولا كده اهو، واجي ايه الم من تحت كده. ليه؟ عشان ما اسيبش بواقي دقيق تحت او بيض ما اتضربش يعمل لي زفاره او ريحه وحشه في السبونج بتاعي، او حاجه تبقى مكلكعه في الدقيق. لا ده انا بصوا بلم ايه كل حاجه من تحت اهو. يبقى انا كده ايه بضرب بقى، يبقى كله يتضرب ميه واحده حاجه واحده، ميبقاش في حاجه مكلكعه او في زفاره بيض او بيض ما اتضربش من تحت اهو. خلاص كده تمام. اقوم منزلها كده في المضرب بتاعي. احنا ماشيين خطوه بخطوه يا جماعه اهو. معلش الفيديو هيطول شويه مننا بس عشان الكل يستفيد.
هكمل ضرب بقى تاني. تمام كده يا جماعه، شايفين انا بلف بالمضرب ازاي؟ بلف بالمضرب في اتجاه واحد. انا وقفت الفيديو عشان برضك اقول المعلومه واكد عليها. تمام؟ خدي بالك انا بلف بالمضرب ازاي وبضرب ازاي. كل الخطوات اللي انا بعملها دي امشي عليها. طبعا احنا كده ضربنا لغايه لما القوام وصل معانا اللي احنا عايزينه ده اهو. ولا هو سايل ولا هو تقيل خالص. تمام؟ لغايه لما يحس ان المضرب بدا يتقل معايا وانا بيلف يعني. بس لان برضو يا جماعه ضرب زياده عن اللزوم في الاسبونج بيخلي الكيك نفسه بعد كده يطلع يفرول ويتكسر مننا، لان كده بيخش له هواء كتير. فاحنا برضو عايزينه يتضرب لمقدار معين. بس انا عايز القوام ده بس يا جماعه. تمام كده؟
هنصبه بقى في الصينيه بتاعتنا. بصوا بقى كده وانا بصبه كده يا جماعه اهو، ورق الزبده محطوط زي ما هو اهو، بنزل في النص كده عشان ايه يتهزك كده اهوت ايه وانا بنزل الاسبونج. يلا الحمد لله خير. عشان بس ايه الكاميرا محطوطه فعايز اجيب لكم الايه الزاويه مظبوطه ايه اتهزت. الحمد لله خير. اهو ناخد بقى ايه الاسبونج كله، ما نسيبش حاجه يا جماعه ايه في البوله بتاعتنا عشان كل ده بيأثر على ايه ارتفاع الاسبونج بتاعنا بعد كده. اهو هبدأ انا ايه اظبطه بقى كده بالراحه بسباتولا ولا اي معلقه ولا اي حاجه. هو كده كده يا جماعه بيظبط نفسه في الفرن مفيش مشكله يعني، مفيش مشكله. اللي مش هيعرف يعمل المرحله دي ما فيهاش اي مشكله. خلاص كده كده خلاص يا جماعه الاسبونج بتاعنا اهو تمام كده. بندخله على درجه ال 180 اللي احنا مشغلينها تمام، وما نفتحش عليه الفرن قبل ساعه الا ربع يا جماعه. دي ملحوظه مهمه جدا جدا جدا. ساعه الا ربع تعدي مدخلها مثلا الساعه 3 4 الا ربع او 4 الا 10 بص عليه تمام كده. دي اهم حاجه. ندخل بقى الفرن ونرجع لكم تاني. كده يا جماعه احنا ايه بنفتح عليها بعد ساعه الا 5 دقايق بالظبط. ما شاء الله بصوا عامله ازاي تمام. الاختيار بتاعها يا جماعه بقى عامل ازاي بقى. باجي في النص بالظبط كده وانزل الخله كده في النص مش في الحرف يا جماعه. الخله نضيفه كده بنطلعها خلاص كده تمام. اهي ما اختبرش بقى من الحروف، بختبر من النص بس يا جماعه. خلاص هطفي عليها. بطفي بقى البوتاجاز بتاعي واسيبها وافتح الايه بقى البوتاجاز لمده حوالي مثلا 10 دقائق او ربع ساعه لغايه لما ايه تهدى خالص. ما طلعهاش بقى على طول بقى بره، لا بنسيبها لغايه لما تهدى خالص. خلاص كده يا جماعه هنطلعها ونرجع لكم تاني. كده يا جماعه الاسبونج بتاعنا بقى بعد ما طلع من الفرن بقى وبرد كده خلاص تمام. هنحاول بقى احنا نطلعه بقى ايه بالورق الزبده بتاعنا. حاول بالراحه كده امسك الطرق بتاعته وبالراحه كده اهو، هو هيتسلك معايا على طول اهو ان شاء الله. بصوا عامل ازاي يا جماعه، طالع زي الفل معانا اهو. خلاص كده نحط بقى على ايه الهوايه بتاعتنا ونقشر ورق الزبده من عليه يا جماعه اهو. اهو بصوا بكل سهوله بيطلع ورق الزبده اهو. شايفين عامل ازاي ما شاء الله اهو. كده احنا شلنا بقى الجناب كلها يا جماعه. هنيجي بقى نعمل ايه نقلبها كده على وشها. نبدا نشيل بقى ايه القعر بتاعها. شايفين عامله ازاي بتطلع معانا ازاي بكل سهوله اهو من غير ما ندهنها اي ماده دهنيه ولا اي حاجه اهو. ما شاء الله لا قوه الا بالله. كده يا جماعه ما شاء الله بصوا بقى الاسبونج بتاعنا طالع عامل ازاي ما شاء الله. هش جدا ومستوي طبعا واخد لون كويس جدا. طبعا احنا بقى اهم حاجه زي ما قلت لكم الوش بنقشره خالص، تحت من تحت خالص تتقشر خالص، الحروف تتقشر. ده بيخلي يا جماعه الكيك هش جدا معانا. اللي ياكل قطعه الجاتوه او قطعه التورته بتاعتنا بيبقى بتدوب في بقه. بتحدى يا جماعه اي حد ان هو يبوظ الاسبونج بعد كده بعد الخطوات اللي احنا عملناها دي. لو اتبعناها فعلا زي ما انا عملتها كده وكل اللي انا قلت عليه يتنفذ ان شاء الله الاسبونج هيطلع معانا كويس جدا. بس اهم حاجه زي ما احنا قلنا نتبع الخطوات ويكون الفرن بتاعنا مظبوط، ما يكونش فيه مشكله في الفرن. دي برضو حاجه مهمه جدا. وفي نهايه الفيديو بتاعنا يا رب نكون قدمنا لكم حاجه استفدتم منها ويكون الفيديو عجبكم. طبعا هستنى تعليقاتكم وتفرحني جدا. وما ننساش يا جماعه الشير عشان الكل يستفيد لكل اصحابكم وحبايبكم، عشان الكل يستفيد باللي احنا بنعمله ده يا جماعه والقناه بتاعتنا تكبر كمان. وتشجعونا عشان نقدر نستمر ونعمل الاحسن ان شاء الله.
سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.